كان شهر ما وروش بشهر راحت اسمع وانا راح وانا كان يا ربي انا في الدوخ خير ان شاء الله في عبالي لعبينا تكا براسي انا اقول كيف الخدمة بتاعي ولا فتت واحدة دوسون وليتك هي روسي سايسة وليتك كيف لا رجل خطا بلوس كل عشية
Thank you.
سي صالح بوزيدين استكثروا خيره. فهمت؟
والعقوبة سي سعيد. انا صافي تقريبا 10 سنوات ولا واش كان ما فوتش القايس. اليوم صافا بيرمي كيما قلت الاخر درون كونطري ان دمير كامار دو كلاس لوكيرون سي عبد المجيد سي مجيد عزيزي صديق الكوبيير قال نقولها كنهضروا في ديتيفيكاسيون باش كنقولوا كازو نوتي باش لا كيسيون فات تروبوزي حبيبي صديقي. وكان ساعة ساعة يخرج عليا طريق خلاص قبيح اضحك ولا اقعد الله غالب سي لا تريست رياليتي كيف اكسبتي فور اكسبتي سمعنا واضح. ثانيا كما قلت لاخر سما فيها طرق بيجير كما قلت لاخر درون كونتر كما قلت لاخر لي زونسيا دي ليسي بون جو بار با دي ني ني دو فرحات حسين الدعلاني دو مي بوكو بيز دو سي نشنوف محمد في يوم من الايام لا بريمير لا بريمير مي كي باسي ليسي داير كحوالتي مالاد وانا سي لا بريمير فوا في حياتي اللي نبات برا كي كيحوا تفكرت شاب نتاعي على بكيت ولا غير بيت نبكي ها وانا بالو بيه ها اسمع الله با في لي سي بكر عقبني قدام مره الله يسمح له الله يسمح له كان هو كان شيخ شوخ ثاني عقبني الاخرين يقولوا الله يسمح له هذا مكان ونشكر القوم جماعه اللي راهم هنا وماذا بينا العدد يزيد والمره الجايه ان شاء الله سيد على قوم بنا ومن بعد نقوم بكم انا ومن بعد سي ابراهيم وماذا بينا العدد قدام يزيد ويزيد هو ها اليوم رانا في 10 ولا في كذا ماذا بينا المره الجايه نكونوا في 15 و 20 سي سويت وثاني نتايا نطلب منك كما قلت الاخر ما ترقدش ها قلت لا ها توجور دو لافون كوم سا لي بيتي الفوكسا سا دي ماري فوكسا تاع لا فيتيز كروازير وعلى نزيد القدام نزيد القدام هذا هو هذه يا ربي عاونك ها يا سي ماشي كومبينات ديال ويلي لا هذا شويه لا انا شويه انا بروبليم في الخدمه ها يا سي ابراهيم ولد تسجل مكرو ابراهيم شرب له زيت جيب له زيت زيت ربي خويا واش نقولوا حنا نشكروا الاخ الحفاوه نتاعو اليوم لي ميري درهم لنا اليوم على كل حال سيت ان اونور في بيتو سيت ان باش نتلاقاو مع جماعه كامل كيما راهم كان ليهم اش نتكلم هما اللي قدم باسكو جو ديري باغ اكزومبل سي مداسي هاو نورنا بحضور اليوم كان سي مجيد كو جي رونكونتري سما صافي كون ميم بلوس دو 43 ans et que j'ai connu de première vue كان سي بالولي كان معنا لهنا وراح اللي ريبارتي وصلتو كان سي بن جنوف نشكرو على الحضور نتاعو لدوايان نتاعنا حنا دائما حاضر معنا على كل حال ونسويت دائما يكون معنا باسكو سي هو الرمز حتى اون بو اتر ريكوني اترافير هو أو اليوم باغ إكزومبل مع عزيزي با البارح افيك موكا باغ إكزومبل سي اترافير سمو كي نوزا ريكوني إلا با ما عرفني لانتاني لاخر مي إلا ريكوني مسعود دونك إلا سي تادير سي اون ميز اون كونفيونس تعرف بلي سي تان سي بيان لي زيلاف دو ليسي مبولعيد دوبي 43 ans إي أونكور جو رومارسي الأخ بوزيدي بور الحفاوة نتاعو إي أونكور برافو ان شاء الله لا بروشين سرا بور سيوحه يلودي بارك اي او سويفون والله ميرسي اتوا ما اسم نوني ما تقول عليه والو شكون نوني شنو نون نوني نوني يا خليها لو تعدي تسبب ماشي بقول لك هذا شكون نوني شكون صالح هو الاخر واش نقدر انا بسم الله الرحمن الرحيم نشكر الاخ بوزيدي الحثاوه نتاعو والاكل تاعو يعني نقولوا تبارك الله وتبارك الله تبارك الله في المراه اللي طيبت ها اللهم اسقي من سقانا واطعم من طعامنا ان شاء الله يا ربي امين ربي يشد له فيها ان شاء الله وربي يعطيها صحيحتها ان شاء الله وربي يعطينا صحيحتنا ان شاء الله وكل وربي لقينا ان شاء الله اكل في ساعه الخير ان شاء الله هذا العائله هذه ان شاء الله زي هاي زايده من يوم ليوم زايده الله تكبر ان شاء الله نتمنوا اكثر
لان كاين مزيان واصدقاء اللي مازلنا ما شفناهمش ونتمناو نشوفوهم في مقابلات اخرى. وهذه ان شاء الله لازم هذه اللقاءات تتكرر باش تبقى الاخوه ما بيناتنا، وهذه ذكريات ما تنساش طول العمر. وشكرا حسين كما بعد العقب على الكلام اللي قالوا ياسم هاشي سعيد انا راتي ضابو كاس الجمام نتاع هو قال لك المقام تاع امام الرسول امام الجامع يعني حاجه خويا اخر مرتين تدعي ولا لا ها يا سي برد الشيخ عليك ليك وبعد الدور بعد غير لا ولا شي الدار ولا لا يا سي كامل يلا ديبورت كوا D'abord, je voudrais remercier C. Salah pour son hospitalité et la qualité de son hospitalité. Et surtout pour cette journée qui est vraiment une occasion heureuse de se retrouver après tant d'années. Et nous espérons que la famille s'élargisse de jour en jour. Voilà ce que j'ai à vous dire là. C'est un honneur pour moi d'être avec mes anciens élèves et qui m'ont reconnu la qualité d'éducateur. Ça, en même temps, je n'oublierai pas de remercier ce Salah Bouzidi pour l'accueil chaleureux et très chaleureux qu'il nous a réservé avec tous les plats préparés par sa fidèle compagne. On la remercie encore. Et on espère que la famille Bembou se développe et que d'autres figures ou d'autres visages qu'on aura l'occasion de les rencontrer avant le départ définitif. Oui. Je vous remercie encore une fois. بسم الله الرحمن الرحيم نشكر الحاج صالح على الفيريتابل فيستان كي نوزا اوفير اي نو لوي افون في اونور يعني حنا رانا ما خليناش كلينا ما شاء الله اي بوي سي تي توجور ان بليزير دو ريتروفي لي زونسيان بلو جون بلو فيو عندنا باغ اكزومبل لو دويان مسعود véritable registre matricule de l'lycée Ben Bouled. Il a tous les noms, les prénoms, les filiations complètes qui nous ont fait un peu de choses. Et puis, on a discuté un peu de l'ancien temps, de la maîtrise qui va être. C'est des souvenirs mémorables, mais c'est ça aussi, c'est normal. Encore merci الحاج merci à tout le monde ان شاء الله نزيدو نتلاقاو نزيدو انكور نكبروا العائله كما كان يقولوا ان شاء الله الحاج السلام عليكم نشكر سي صالح je ne cesserai pas de répéter que rencontrer des amis d'antan vaut mieux que beaucoup de choses ça m'a permis de revoir M. Aziz après plus de 46 ans 46 ans c'est un âge Nous, comme l'ont dit tous nos amis, nous aimerions que cette famille s'agrandisse encore un peu plus pour devenir une grande smala. Encore une fois, merci, M. Salah. M. Salah. والله بالحقيقة كنت انتظر يكونوا أكثر لكن معليش بالرابور لا دارنير فوا الحمد لله هوني كومين بون ديزان جدري ما من بون دوزان إن شاء الله لا بروشان فوا البروشان فوا نصرا إن فانتان ولا إن ترانتان ومرحبا بكم كل وقت صالح بوزيدي تاني ليما منكم إلي تواتر ديسبوزيسيون اللي يجي القيس مرحبا به بارك الله فيك لما جيت نقول والو تيا باه باه انا عندي الوقت سيري جاوب لي شغل كيقول لك يبقى في شغل انا جاي نرجع على الدرنيمو سي بور كلوتيري لا كونكليزيون تاعك انت هاي اخويا هاك هاي هاي اخويا الحصول كما كما قالوا الاخوه اون تري كونتون داتر اجوردي عند سي صالح سي لو تروازيام ولا كاتريام سكي نو في بليزير سي كو ا شاك فوا اون شي كالكان
On n'est pas venu à Salah, vous n'êtes pas venu chez moi pour manger. On est beaucoup, beaucoup plus venu pour discuter, pour se rappeler de bons souvenirs, etc. Et je crois que ce qui nous lie aujourd'hui, c'est beaucoup plus une amitié sans intérêt. Il n'y a aucun intérêt derrière. Nous sommes là, nous retrouvons notre jeunesse. À travers vous, vous pouvez me croire, à travers vous, on retrouve notre jeunesse. On revisite notre jeunesse. William qui m'a écouté, j'ai tenu à... Ça fait longtemps, depuis 68, que je n'ai pas vu ces Majid Azizi. Aujourd'hui, c'est l'occasion de le voir. Je suis très content. Inch'Allah, la prochaine fois, ce sera c'est la mélodie. Encore une fois, on ne vient pas entre Mélodie ou la Salah pour manger, on vient pour discuter, pour nous rencontrer, pour dire qui me goûte, Trida ou la Aïch ou la Haja, c'est ça qui nous lie, c'est pas la loi. Bon, on n'oublie pas si Salah l'effort qu'il a fait, le dar, etc. Vous pouvez transmettre toutes nos félicitations. وشو تشكرات نتاعنا على الماكلة يعني pour vous dire sans vous jeter des fleurs ça a été à la hauteur de يعني vraiment c'était très bon واسمحوا لنا لكن تعبناهم وانت تعبتهم برك احنا تعبناك وانت تعبتهم فوالا اسمحوا لنا لكن تعبناهم وان شاء الله la prochaine fois sera chez un autre وان شاء الله chaque fois ça va s'agrandir وهذا هو هذا هو هذا من تو من الدنيا هذه برك لو ما بقى والو هذه هي والسلام عليكم.